اللي كانوا كيتفرجوا فيا ملي كنضحك الناس. الله يرحم لكم الوالدين، ملي كنضحك الناس كتبارطاجيو. ولكن دابا بغيتكم كاع اي واحد كاين في اللايف، الا كنتي نتايا كتفرج فيا ملي كنضحك الناس كنطلعوا الناس في اللايف، تبارطاجي ليا اللايف باش نوصل واحد الرساله للمغاربه كاملين. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، جزاكم الله الخير ديالكم، جزاكم الله الخير ديالكم. الله يرحم لكم الوالدين، ما بغينا منكم والو، عطونا 2 دقائق ديال في الحياه ديالكم. كنعطيكم الحياه ديالي في اللايف، ولكن انا بغيت منكم 2 دقائق وتبارطاجيو لي اللايف، نوصل لكم واحد الرساله، واحد الرساله لكاع المغاربه، والرساله جد هامه، زعما شي حاجه باقا في الكاسرونه ديالها، الكاسرونه. والله العظيم انا اليوم غادي نهضر على يوسف الزروالي، اليوم غادي نهضر لكم على يوسف الزروالي. بارطاجيو لينا هذا اللايف، بارطاجيو لينا اللايف، نهضروا على هذا يوسف الزروالي، الرون المغاربه، نرونهم اليوم. غادي نرون طابون ديما. بارطاجيو لينا اللايف، الله يرحم لكم الوالدين. عندي رساله عاجله ليوسف الزروالي اللي كيقول لهم راه الناس هذوك اللي كيعايروني ما كيشوفهم حتى واحد. برهنوا ليه باللي كاينين الناس اللي كيشوفوه، برهنوا ليه من اللايف ديالي دابا. بارطاجيو لي اللايف باش نهضر على يوسف الزروالي، هذاك اللي نرون لكم في المغرب. جزاكم الله الخير ديالكم. انا ما كنحملش الحقره، ما كنحملش النصابه، ما كنحملش هذاك الروينه. بارطاجيو اللايف وغادي تشوفوا الروينه. الله يرحم لكم الوالدين. هذوك الشي الناس اللي كيشوفوني فاش كندير اللايف ديك 2000 3000 فين كاينين؟ يلا بارطاجيو لينا، طلعوا فين هما؟ بارطاجيو لينا باش تشوفوا الروينه. بارطاجيو. غادي نهضروا على يوسف الزروالي، الله يرحم لكم الوالدين. كاع هذوك اللي دوك الطيابات، دوك النقافات ديال يوسف الزروالي والنقافه ديال يوسف الزروالي ما يجيوش يتفرجوا فيا، غادي غنبلوكيهم. انا نقولها لكم النيشان. الله يرحم لكم الوالدين، بارطاجيو ليا اللايف باش نهضر على يوسف الزروالي، باش نبرهن ليه. هو كيقول للناس هذوك اللي كيسبوني ما كيشوفهم حتى واحد. برهنوا ليه باللي راه كيشوفوني الناس. برهنوا ليه. بارطاجيو ليا اللايف باش نهضروا على يوسف الزروالي. بارطاجيو ليا باش يطلعوا شويه الناس وغادي نهضروا على يوسف الزروالي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم الخير ديالكم. غير واحد البارطاج، اي واحد بارطاجيو باش نهضروا على هاد ولد القحباده اللي يشوه المغاربه. هاد النصاب هاد ولد القحباده. الله يرحم لكم الوالدين، بارطاجيو لينا باش يطلعوا الناس، باش نهضروا على هاد يوسف الزروالي ديال ولد القحبه. المهم الخوت، ملي عندنا 1000 د الناس دابا غادي نبدا الموضوع ديال يوسف الزروالي الزبي. يوسف الزروالي يا ولاد القحاب. يوسف الزروالي، شكون هو يوسف الزروالي؟ يلا شي واحد يشرح لي شكون هو يوسف الزروالي. يوسف الزروالي كنعرفو انا قبل ما مشاش لفرنسا. يوسف الزروالي كان فيدور قواد. قول ليه يمشي يدعيني في المحكمه العليا ديال لاهاي. قول ليه يدعيني في المحكمه ديال لاهاي. يوسف الزروالي قواد من درجة فارس. قواد من درجة فارس. بارطاجيو لنا اللايف، الله يحميكم وادي، باش يسمعوا الناس اللي هما الكوانب دوك لي كون ديال ليترونجي ولي كون ديال المغرب. هاد لي كون دو ميرد اون فرونسي سيل فو بلي. الله يرحم لكم الوالدين. باش بارطاجيو لنا باش نهضروا على هاد يوسف الزروالي اللي يرون لكم المغرب ونرون اليوتيوب وكيصور الفلوس ديالكم على ظهر المحسنين المحتاجين، وهاد الروينه كاع غادي نهضروا عليها. الله يرحمكم الوالدين، بارطاجيو لي هاد الخرا باش انا ما عمرني دخلت هاد الخرا، ولكن هاد ولد القحباده ما عمرني بغيت نهضر على ولد القحباده. هاد ولد القحباده خصنا نهضروا عليه. ديروا لي القلوبه، بارطاجيو لي اللايف. المهم الخوت، هاد يوسف الزروالي هو اكبر قواد، كان قواد في فيدور في المغرب، يعلم الله اش من جهه، ولكن هو كان قواد وفيدور في واحد الكاباري ولا بواط، ولا كيقول للناس راه هذوك اللي كيشوفوك ما كيشوفوك حتى واحد، راه انت اللي كيشوفوك راه ما كيشوفك حتى واحد، انت هذوك اللي كيسبوك كيبلوكيهم في لي لايف، اللي كيهللوا ليه اللي كيديروا ليه ديك الزغاريت. انت يوسف الزروالي، انت مزيان، انت الناس مزيان، انت كتساعد الناس، انت كدير انت، وانت سير تحول الله ينعل الطبون ديما ولد القحبه. دار لاباس ولد القحبه على ظهر الجاليه المغربيه اللي ساكنه على برا.
داكشي اللي دار ولد القحبه في المغرب بالفلوس ديال المحسنين المحتاجين، انا غنشد دمك غنحويك. انا نقولها لك، جي للسويد، انا نجي نحويك في فرنسا، نحويك. انا كنقولها لك، انا ما عنديش مشكل، انا تقود انايا معناتها يا با بروبليم. انا نقولها للطابون ديما، لحقاش انت كتقول لهم هذوك اللي كيسبلوني راه ما كيشوفهم حتى واحد. انا كيشوفني 1600 واحد، 1600 واحد كيشوفك يا ولد القحبه، 2000 واحد كيشوفك. انت عندك المليون في الفيسبوك ديالك، انا كيشوفني 1700 واحد دابا، وانت عندك مليون ولا ما نعرف كيشوفك حتى قلوه. ولكن انت ولد القحبه اكبر نصاب ديال النصابه. انت ودوك كيلبس هذاك الكومبلي ديال 600 ريال ديال الجوطيه ديال فرنسا، ولد القحبه كيدير لها فيها. انا قاري واحد النهار دار واحد اللايف، انا كنعقل عليه، مشى لفرنسا يلاه بدا لي لايف ديالو، مازال ما كينصبش، كينصب شويه ديك الساعه، بغى ينطق، دار لهم هكا. انا نقول لكم دار التليفون ديالو وبحال هكا، كيقول لهم السلام عليكم، كل بايرين لاباس عليكم. كيدير اللايف مع 4 الصباح ولا قحبه، زعما راني غادي نمشي للجامع ولا قحبه. هذا كيقول لهم كلشي يكون، كنتمنى منكم كلشي يكون مزيان وفرحان. ولا قحبه كيبقى حتى ل 4 الصباح ما ناعس من التقلوه. كيقول لهم راني غادي للجامع ولا قحبه. بعد هذا ولا قحبه باش نقولها لكم النيشان، كيدير هذاك اللايف، كيدير فيها السلام عليكم. في فرنسا، هادشي فرنسا. السلام عليكم، كلشي كنتمنى كلشي يكون مزيان وما نعسش كاع. كنتمنى منكم كلشي يكون مزيان وفرحان. انا دابا فايق مع 4 الصباح، غادي للجامع ديال فرنسا، غادي نصلي الفجر، ونتمنى هاد الناس هادو اللي كيشوفوا فيا يهديهم الله باش ياخذوا الصراط المستقيم باش يمشيو للجنه. ولد القحبه كيقول لهم بحال هكا. الو السلام عليكم، يوسف الزروالي. علاش كنهضر الناس اللي ما عارفينش؟ الو السلام عليكم، نتمنى كلشي يكون مزيان وفرحان. انا دابا مع 4 الصباح غادي للجامع ديال باريس سان جيرمان، غادي نصلي التراويح. كنتمنى بكاع الناس هادو كاع اللي كيشوفوا فينا يهديهم الله باش يرجعوا للطريق، باش يكونوا مزيانين وفرحانين في الحياه ديالهم. الله ينعل طبول امك يا ولد القحبه. ياك ولد القحبه كتضحك على الناس، كتشفر الناس. دار ولد القحبه لاباس على ظهر المحسنين، ودار ولد القحبه واحد النهار دار واحد اللايف، هو يلاه مشى لفرنسا، قال لي بغا يقول لهم انا في لي شونزيليزي. الو السلام عليكم، كنتمنى منكم كلشي يكون فرحان مزيان فرحان. انا في لي شوبليسيون، بغا ينطق لي شونزيليزي، نطقها بلي شوبليسيون. قال لهم انا في لي شوبليسيون. شفتوا لي شوبليسيون كي داير؟ لي شوبليسيون شفتوها فيها الاشجار. ولد القحبه ما عرف حتى لي شونزيليزي. كيجي هنا كيضرب عليكم الكوستيم ديال 300 ريال، وكيشفر للجاليه ديال المغرب، وكيضحك عليكم وانتم كتهللوا ليه يا ولاد القحاب. كتهللوا ليه، كتكتبوا ليه خونا يوسف الزروالي انت مزيان، انت مزيان. كيجيب واحد النصاب معاه في اللايف، كيجيب واحد النصابه معاه حتى هما كيلبسوا الكوستيم معاه، الكوستيم مزرق، وكيقول لهم السلام عليكم، انا كنساعد المحسنين ديال المغرب. دوك اللي كيسبوني راه ما كيشوفهم حتى واحد ما كيشوفهم. انا اللي عنده شي فلوس، الجاليه ديال المغرب ديال ولاد القحاب اللي جامعين الفلوس ما عندهم ما يديروا بهم، صيفطوهم ليا ولاد القحاب. صيفطوا لي الفلوس ديالكم، انا نشري الديور ديالي وندير لاباس. الله ينعل طبون امكم انتم ولاد القحاب. واش شايطين عندكم الفلوس ولاد القحاب تصيفطوا لهاد الشمكار ولا هاد النصاب ولا هاد النصابه؟ واش شايط عندكم الفلوس ولاد القحاب؟ شايط عندكم الفلوس ولاد القحاب تصيفطوا؟ واش انت طبون امك ما عندك الفلوس؟ كنشوف انا الجاليه ديال المغرب كتصيفط ليه 4 المليون 5 المليون 6 المليون، كيجد الخنشه ديال الفلوس كيديها المغرب كيفرقها المحسنين. هو ولد القحبه راه النص ديالو ولا اكثر من النص ديال داك الفلوس كياخذهم هو. انا بغيت غنعرف هادو بنت القحبه ولا هادو ولد القحبه، واش شايط عند طابون ديماك الفلوس؟ شايط عند امك الفلوس باش تمشي تصيفطهم ليوسف الزروالي ولا يوسف القلاوي ولا شي واحد اخر باش يمشي يدي لك الخرا ديالك باش يمشي يعطيه للمحسنين؟ واش انت ما عند طابون ديماك الرجلين ما تقدرش تكري الطوموبيل؟ هذوك 2 المليون 3 المليون ديالك ما تقدرش تاخذ طياره وتكري الطوموبيل وتمشي للجبال ديال المغرب وتعاون المحسنين بلا ما يشوفك حتى قلوه يا ولد القحبه ولا بنت القحبه؟ هذوك اللي كيعطيو 5 المليون 6 المليون ليوسف الزروالي. واش نتوما ولاد القحاب شايتين عندكم الفلوس؟ شايتين عندكم الفلوس ولاد القحاب؟
يلاه الا كتعطي 5 المليون سير ولد القحبه، خذ طياره غير ب 500 اورو ورجع سير للمغرب كري الطوموبيل 500 اورو وسير طلع بديك 5 المليون كاع ولا 2 المليون اللي غتبقى لك وسير عطيها للناس بيدك يا ولد القحبه. واش انت مريض؟ واش انت ولد القحبه كتعاونوا ولاد القحاب؟ واش نتوما ولاد القحاب؟ اشنو انا بغيت غنعرف فين جاكم الفلوس اولاد القحاب اللي كتعطيو ولاد بحال هاد الماركات؟ منين كيجيبوكم الفلوس؟ منين كيجيوكم الفلوس؟ وكيجي كيدخل في المسائل ديال الناس وكيسب لهم واش نتوما مراد ولا ما عند طابون ديماكم؟ اشنو عندكم؟ اشنو عندكم الخرا في الراس؟ عندكم الخرا في الراس كتجبدوا 7 المليون 8 المليون. هاد الجاليه ديال زبي كيعطيوها ليوسف الزروالي باش يوصلها للمحسنين. واش انت الطابون ديماك ما تجبدش ديك 7 المليون وتسافر بها وتنشط بها وتمشي في الطوموبيل وتكري الطوموبيل وتطلع للجبال وتعطيهم غير 500 الف فرانك؟ خلي عندك حتى 7 المليون يا ولد القحبه عطيهم غير 500 الف فرانك بيدك. واش انت ولد القحبه ولا شكون؟ بغيت غير نعرف هاد ولاد القحاب منين كيجبدوا الفلوس. انا ما بغيت والو، انا ما بغيت حتى قلوه، بغيت غير نعرف هاد ولاد القحبات هاد الجاليه وهاد ولاد القحبات اللي كيصيفطوا 3 المليون 4 المليون ولا هاد ولاد القحاب اللي كيفرقوا الفلوس في المغرب. واش انت الطابون ديماك ما عندكش الرجلين؟ انت معاق ما تقدرش تاخذ الطوموبيل ديالك ولا تاخذ الطياره بديك الا كتعطي 3 المليون. ودي ما تعطي 3 المليون 4 المليون سير اخويا خذ الطياره غير ب 500 الف فرانك ولا 400 الف فرانك ولا 300 الف فرانك. كري الطوموبيل كاع ونشط مع راسك وطلع للجبال وسمع الموسيقى وعيط عطي للناس غير 500 الف فرانك. الله ينعل طبول امك. واش انت حمار كتعطيو لولاد القحاب يديروا لاباس على ظهركم؟ واش نتوما ولاد القحاب؟ انا بغيت غير نعرف واش نتوما عندكم شي عقل يا ولاد القحبات؟ عندكم شي عقل يا ولاد القحاب؟ الله ينعل طبول امكم في هذا النهار. كتفهموا العربيه ولا نهضر مع الطبون ديماكم بالاوزبكستانيه؟ يلاه سيروا تقودوا الله ينعل دين امكم الكلب.